what's up? كيفكن؟ I hope you guys washed your palms last Palm Sunday. Yes، نحن كثير مبسوطين انه نكون معكم. We are so happy to be together this time. Hosanna to the King، وصلنا للملك. Woo! اليوم رح يكون عنا تسبيح، we'll have worship and then we move to the story. بيكون عنا قصة بعدين. Okay؟ So هلا بنبلش in 3, 2, 1. Woo! Praises rising, eyes are turning to you. We turn to you. Hope is stirring, hearts are yearning for you. We long for you. 'Cause when we see you, we find strength to face the day. In your presence, all our fears are washed away, washed away. Hosanna, Hosanna, you are the God who saves us, worthy of all our praises. Hosanna, Hosanna, come have your way among us. We welcome you here, Lord Jesus. Hear the sound of hearts returning to you. We turn to you. In your kingdom, broken lives are renewed. You make us new. 'Cause when we see you, we find strength to face the day. In your presence, all our fears are washed away, washed away. Hosanna, Hosanna, you are the God who saves us, worthy of all our praises. Hosanna, Hosanna, come have your way among us. We welcome you here, Lord Jesus. Hosanna, Hosanna, you are the God who saves us, worthy of all our praises. Hosanna, Hosanna, come have your way among us. We welcome you here, Lord Jesus. Hosanna. Jesus climbs the hill to the garden still. His steps were heavy and slow. Love and a prayer took him there to the place only he could go. Gethsemane. Jesus loves me. So he went willingly to Gethsemane. grandest thing that ever was done, the greatest pain that ever was known, the biggest battle that ever was won. This was done by Jesus. The fight was won by Jesus. Gethsemane, I love thee, so I give my gift to thee. In Gethsemane, Gethsemane, I love thee, so I give my gift to thee. In Gethsemane. تخيل حالك بأسوأ الحالات. تخيل انه انت واحد من التلاميذ او وحدة من النساء اللي تبعت يسوع. تخيل انه بطل يسوع معكن لانه مات. شفتوه مات، شفتوه دفن، ما في شك عن هيدا الشي، ما في امل بقى، ما في مستقبل. بتتخبى ورا باب مقفل وانت مفكر انه اللي قتلوه رح يجوا يقتلوك انت كمان. شو رح يصير فيك؟ شو رح يصير بعائلتك؟ بأصحابك؟ ما في شك أبدا، ما في أمل، ما في مستقبل. سمعنا قال إنه ابن الله رح ينصلب، بس رح يقوم بتالت يوم. بس انتو نسيتوا هالكلام، فما في أمل هلأ لإلكن. بعد هالصورة بعقلكن، شفتوه مات قدامكن، وهلأ ما في شي فيكن تعملوه. انت كنت خايف كل هالوقت، بس هلأ تالت يوم، يوم الأحد، في يوم بأول الجمعة، راحت مريم المجدلية على قبر يسوع وشافت إنه انزاحت الحجرة من المدخل. فركضت بسرعة لعند تلاميذ يسوع وقالت لهم: أخدوه ليسوع من قبره وما بعرف وين حطوه. تعوا شوفوا، تعوا، أخدوا يسوع. ركضوا يوحنا وبطرس تيشوفوا شو صار. راحوا بسرعة على القبر، ركضوا وشافوا شقف القماش، بس ما فاتوا لجوا. شافوا إنه يسوع ما كان هونيك. بعد ما شافوا هيدا المشهد وإنه أخدوا يسوع، رجعوا تلاميذ على وين كانوا، تاركين وراهم مريم اللي بلشت تبكي وتبكي على القبر. هي عم تبكي طلعت لفوق فشافت ملايكة واقفين على القبر، فسألوها: مريم، ليش عم تبكي؟ أخذوا يسوع المسيح وما بعرف وين حطوه. ليش عم تبكي؟ عمين عم بتفتشي؟ ردت مريم وهي مفكرة انه هو المزارع اللي عم بيحكي: إذا أنت أخذته please قلي وين حطيته تروح جيبه. مريم، مريم. يسوع ربي معلمي، ما تمسكي فيي يا مريم، فأنا بعد ما طلعت عند الأب. روحي خبري إخواتك إنه أنا طالع لعند بيي، فراحت مريم المجدلية لعند التلاميذ تتقلن الخبر يلي صار. قعدت مريم تخبرن للتلاميذ شو صار وكيف تلاقت بيسوع المسيح اللي قام من الأموات. بالليل وقتها كانوا التلاميذ قاعدين مع بعض، إجا يسوع ووقف بيناتهم وقال: سلام يكون معكم. بعد ما قال هيدي الكلمة فرجاهن للتلاميذ إيديه وجانبه. التلاميذ كانوا كتير فرحانين إنه شافوا يسوع. مرة تانية يسوع قال: سلام يكون معكم، كما الأب أرسلني أنا أرسلكم، لأنه شفتوني أمنتوا، مبارك اللي ما شافوني بس آمنوا. يسوع عمل غير معجزات قدام تلاميذه، مش كلهم مذكورين بالكتاب المقدس. هول القصص مكتوبين تتآمنوا إنه يسوع هو المسيح ابن الله اللي قام من الأموات. Ho, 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 Hosanna, ha, ha, hallelujah. He, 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 he saved me and I got the joy of the Lord. Ho, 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 Hosanna, ha, ha, hallelujah. He, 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 he saved me and I got the joy of the Lord. Ho, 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 Hosanna, ha, ha, hallelujah. He, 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 he saved me and I got the joy of the Lord. Ho, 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 Hosanna, ha, ha, hallelujah. He, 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 he saved me and I got the joy of the Lord. I got the joy, I got the joy, I got the joy of the Lord. Bonjour، اليوم بدنا نحضر craft جديد انا وياكم بمناسبة عيد الفصح، عيد القيامة. اول شي عايزينه هو علبة بيكون فاضية مثل هاي، كرتون اخضر وابيض، barbecue stick. رح نعمله اول شي نرسم حشيش بهالشكل هيدا على الكرتون الاخضر، ونقصه ومنلزقه على علبة البيكون. انا حضرت كم شغلة already لحتى اكسب وقت بالفيديو وما ياخدني كتير وقت لخلصه. مثل ما شايفين عندي الحشيش جاهز. من بعدها بدي اجيب ال barbecue stick اللي هو شيش اللحمة الخشب، بحط له glue stick كمان، بوقفه بنص العلبة بهالشكل هيدا. لبال ما نشف بجيب كرتونة بيضة أو ورقة مثل ما بدي، بطويها بالنص وبدي ارسم عليها شكل الصليب. إذا شي في استعمل علبة مربعة بهالشكل. برسم هون ال lines، برجع ببرمها على تاني ميلة وبرسم هال lines بهالشكل هيدا. بقصهم، أنا كنت بلشت قصهم، وقفت لحتى قصهم قدامكم، وهيك بيكون طلع عندي الصليب بالكرتونة البيضاء يلي بدي لزقها على هال barbecue stick يلي هون. قد ما بدنا بنعليها. من بعدها بدي اشتغل على تزيين الصليب وتزيين ال انا حضرت هون كم وردة فينا نستفيد منهم. والوردات فينا نلزقهم كبار صغار مثل ما بدنا هون تحت على كعب الصليب مع 2 وراق شجر بهالشكل هيدا مع الوردة الحلوة هون. برجع بلزق الوردتين بهالشكل هيدا. على الصليب، لأنه نحن كتير فرحين بقيامة الرب. إذا بدكم في شي فراشة هون كمان فينا نحطها. وهيك بيكون ال craft تبعنا جاهز. ميرسي لك. It was so fun today. شي كتير حلو اللي عملناه. بس هلا بدنا نقول منشوفكن جمعة الجاي. See you next week. Bye.